السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في حلقة من حلقات قناة عالم الاختراع والكهرباء. الحلقة تاع اليوم غادي نشوفو فيها السيركوي اللي هو كيتكون من دو كومبوزون اللي هو ار، وكومبوزون اللي هو لو كوندونساتور. هاد لا ريزيستونس هاد لو كوندونساتور اللي كتسمى بالدارة اي سي اللي هي ار سي. فوالا غادي نشوفو لي كاركتيرستيك ديالها عفوا، ونديرو واحد لو شيما. فوالا بهاد الشكل، هاد لا ريزيستونس و لو كوندونساتور بهاد الشكل، وغادي ناخدو واحد بتيت جينيراتور كورون التيرناتيف. فوالا هذا هو الشكل الاساسي ديال الدار. ناخدو هنا 100 فولت، هذا لا طونسيون ديال هاد الجينيراتور اللي خدينا، وناخدو لا فريكونس اللي هي 50 هرتز. اولا نشوفو هاد ناخدو القيم، نعطيو واحد القيمه هنا ديال 100 ميكرو فاراد، وهنا اللي هي 100 اوميغا. فوالا حنا خدينا القيم. اول حاجه باش نعرفو لو كورون لي سيركوي انتيغري ولا طونسيون بين لا ريزيستونس و لو كوندونساتور، اولا خصنا نعرفو لامبيدونس جلوبال ديال هادو سيركوي. الطريقه هي هادي: l'impédance est égale à racine de R au carré de la résistance plus C oméga au carré. Voilà. Ou bien, par l'impédance liée à racine au carré plus XC au carré. Cette XC هي لامبيدونس ديال لو كوندونساتور، اما هاد ار هي لا ريزيستونس اللي عندنا فهاد لو مونطاج. الطريقه الثانيه غادي نشوفو اكس سي ايتيكال كوا اكس سي لي واحد على دو بي اف سي. من هاد العلاقه غادي نخرجو لا ريزيستونس انترن او بيان لامبيدونس ديال الكوندونساتور. فوالا ناخدو الطريقة الثانية اللي هي واحد على سي أوميغا كاري، اللي هي واحد على هاد القيمة هادي. أولا هاد القيمة ما تعطينا مباشرة باش ندوزو نختصروها، غادي تعطينا 31.85 أوم. إلا كالكيليناها 31.85 أوم، هادي لامبيدونس ديال هاد لو كوندونساتور. اما نشوفو الطريقه الثانيه باش ناخدو لامبيدونس جلوبال، عندو لامبيدونس ايتيغال هي الراسين ديال ار او كاري اللي هي 102 او كاري بليس لامبيدونس ديال هاد لو كوندونساتور تساوي 31. غادي تاخدو القيمه هادي، غادي نعوضوها هنا فهاد العلاقه 31.85 أوم. فوالا إذا لامبيدونس جلوبال أشنو غادي تساوي لنا؟ هي هادي بليس هادي اللي هي 33.4 أوم. فوالا حنا حصلنا على لامبيدونس جلوبال. أولا ندوزو نشوفو لو كورون إلكتريك، يعني هنا واحد الكورون اللي كيسيركيلي في هاد السيركوي، بطبيعة الحال غادي يكون عندو علاقة بهاد لامبيدونس جلوبال ديال لا ريزيستونس. نشوفو الطريقة الثانية. فوالا فولت، وهنا 50 هرتز. اولا ناخدو اي تساوي لا طونسيون اللي هو اي سير لامبيدونس اللي هي 100 ديفيزي بار لامبيدونس اللي هي عندنا هنا هي كتساوي 33.4، اللي هي 33.4 أوم إيتيغال
يعني هو اللي هو لو كورون. لو كورون هنا غادي يساوي لنا تقريبا شي 30 أمبير هنا، 30 أمبير. فوالا حنا خدينا هنا لو كورون اللي كيسيركيلي فهاد لو سيركوي انتيغري ديال هاد لامبيدونس هادي جلوبال ديالها. فوالا هي 30 أمبير. أولا نعرفو لا طونسيون اللي هي إي كتساوي ار فوا إي، غادي نعوضو اللي هي ار اللي هي لامبيدونس جلوبال اللي هي كتساوي 31 مضروبة في 10 31 مضروبة في 10. إذا في سي غادي تساوي لنا في سي مباشرة غادي نديرو إي فوا إكس سي اللي هي كتساوي لنا 3 مضروبة في 31.85 31.85 اللي هي غتساوي 95 فاصلة غتساوي لنا 95.6 فولت. فوالا دي لا طونسيون. أما لا طونسيون جلوبال اللي هي في سي هو الرصيد ديال ار au carré plus l'impédance ديال VC R XC au carré اللي هي كتساوي لنا 30 نديرو الرصين ديال R au carré اللي هي 30 au carré بليس 95.6 اللي هي كتساوي لنا 100 فولت. فوالا هذا هو لا طونسيون اللي حصلنا عليه ديال لا سورس في الأول. دابا نشوفو إنشاء فرينيل ديال هاد السيركوي ديال ار سي. فوالا داير بهاد الشكل إكس وهنا لو كورون هادي وهنا لا طونسيون وهنا أوميغا سي وهنا ار فوا إي ألفا اللي هي بي سير ناقص بي سير دو بهذا الشكل. وحتى لهنا وصلنا إلى نهاية الحلقة. كنتمنى تكون من حسن الظن ديالكم، وإلى اللقاء إلى حلقة قادمة إن شاء الله.